المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم بعد شاهدنا بالامس وين المباراة اللي انتهت بتعادل ايجابي، يعني وين نقطة من خارج الميدان، خاصة وين تعرف باللي زامبيا كانت تبحث الفوز، كانت تحوس على الفوز، وحنا كنا كما نقولوا حنا كنا ناقصين في التشكيلة تاعنا، اللاعبين جدد، يعني لاعبين اللي منظومة دفاعية اللي راهم في شحال ما لعبوش في رحبه. نقولوا باللي طاهرات، بن عمري، عبد اللاوي، زيد منا بن عيادة، يعني في شحال ما لعبوش في رحبه امام منتخب دخل من اجل الفوز لا غير، من اجل الفوز لا غير. على ذيك رانا نهضروا على المباراة. كاين اللي يقول لك باللي الكولاسه كاينه من البكري، من الساعة من الحيط ولات، من الحيط ولينا نشاركوا ال CRB 68 ورواح والكولاسه كاع على شمال افريقيا، الكولاسه كاع على شمال افريقيا. ما ننساوش حتى رواندا هنايا وين عنتر يحيى دمرها داخله زوج مترات، ال défenseur خرجها من الشبكة، قال له طلع طلع، قال له طلع طلع طلع، رغم ان هذاك جيديتوش ما زاش دار، رغم ان كوفي كوجا دار لي دار. الناس يقول لك كوفي كوجا وخدمها هنايا ومنا، لا، نهضروا الحقيقة. وين كوفي كوجا فانيك دار contre الجزائر مصر، كان مرشح باش يدير نهائيات كاس العالم 2010، ما دارش، الحاج تيرا عليه direct، الحاج تيرا عليه direct. الناس دروك انا نحترم كيما نقولوا حنا، نحترموا معطاوي، نحترموا منا، حنا رانا نهضروا، انا نقولوا الكولاسه صعيبة. كاين اللي راه محصل، كاين اللي يقول لك زاتشي. انا ما نقول زاتشي، والله ما نقول زاتشي كاع، ما نقول زاتشي، ما نقول زاتشي. صايك زاتشي بالنسبة عندي انا، زاتشي صايك. كاين اللي يقول لك شوف زاتشي، شوف الواسط، يا ودي الله، يا ودي الله، لازم قوة سياسية، ولازم تدخل من أعلى سلطة، ولازم زاتشي ما استوى الذنب تاعو. أيا قول لي استوى الذنب تاعو زاتشي نتاعو. زاتشي صايك يا جماعة، زاتشي راح باش يكمل deux matchs تاعو، وراح كرئيس وفد. هاي تجي تقول لي زاتشي صايك، راكم تقولوا أنا ما فهمتش، انا ما فهمتش لليوم، مازال ما فهمتش. نقول لكم فاش ما فهمتش، نقول لكم فاش راني مأمن في تا واحد راه يهدر. خاطش علاه ناس خرجت قال لك زاتشي، وكاع قلناها انا اصلا وانا قلتها، قال لك زاتشي انتهى يوم 20 مارس، كاع حضرناها. اليوم علاه تجي partie كملت 3-3، زاتشي لعب 5، زاتشي وزير، زاتشي رئيس دولة، واحد يكون راجل. لا ما نطيش على زاتشي، انا صايك زاتشي راح صايك، نقول زاتشي والله ما نقول زاتشي كاع. الحاج كاليفا الجزائر خطات coupe du monde منا يتعب، طيح طيح طيح، مع اللي جا بغاو يوخروه، وخروه ذراع، وخروه، جابو زاتشي ويوخرو زاتشي ويجيبو فلان ويقلعوا فلان ويجيبوا فلان، وهي تمشي كيما نهار اللي يبغوا يشيعوك، يعاونك الدولة تعاونك باش تكاليفي، ونهار اللي يبغوا يبركوك. شكون اللي راح نزل الناس الأعضاء من الطيارة؟ شكون؟ حنا هادو نكونوا رجال، زاتشي ينزلهم، عاودي نكونوا رجال، زاتشي ينزلهم، ماشي زاتشي ينزلهم اسي محمد. أعضاء اللي كانوا رايحين يفوتوا الضربة تاع الحاج محمد راوراوه، كانوا شكون اللي نزل الاعضاء تاع الجزائريين كانوا خدامين في الاتحاد الافريقي، شكون اللي نزلهم؟ زاتشي حبس الطيارة نزلهم، هنكونوا رجال، كل شوية واحد يجمل على خوه، واحد يكون راجل ويجمل. دروك نتوما حنا رانا نهضروا نقولوا بلي زطشي صايب ما غاديش ترشح. دروك مع من تهدر؟ مع من تهدر كيما كي تشوف كيما انت راك تشوف كيما هكا باللي الكولاسه، وراك تشوف باللي يغبنونا كولا. مع من نهضروا؟ قول لي مع من نهضروا؟ حنا رانا في 4 سنين رانا نهضروا، بصح اليوم مع من؟ شكون هو؟ شكون اللي راهي؟ شكون اللي يتحكم؟ وشكون شكون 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 اللي يتحكم؟ شكون اللي صاحب القرار الاخير؟ شكون هو؟ شكون هو صاحب القرار الاخير؟ وما زادش كمل 4 سنين تاعو normal، كمل العهده تاعو normal، جا خارج ربط بالطوه وجا خارج. إلا راني غلط قول لك غلط، انا تبان لي مانيش غلط، انا تبان لي بلي راني نهدر مانيش غلط. تبغوا الصح ولا الكذب؟ تبغوا الصح ولا الكذب؟ ما حنا من بكري عندنا ازمة تاع les arbitres في l'Afrique. شو كنا الحاج كان راجل قوي، ما كاش اللي يقول لك، ما كاش اللي يجي يقول لك لا منا شنو كي داروا لنا. انا اللي بدا نهدرها، ماشي اليوم راني نهدر بها، اللي بدا نهدرها انا نقولها لكم ونعاود. بوركينا فاسو ماهي سهلة، وما هي سهلة من عند رئيس الدولة تاعها، ماشي من عند رئيس اتحادية ولا من عند رئيس الدولة تاعها، يدخل في الكواليس باش تشوفوا التالية. قال لك il faut attention، il faut attention. ماشي اليوم راني نهدر فيها انايا، عندنا تجربه. ماشي اليوم راني من بكري نتبع l'équipe nationale، راني من بكري نتبع l'équipe nationale. يعني وين ما يقلبونا les arbitres يقلونا، يقلوك. هذه حقيقة. لازم تكاتف، ماشي نقعدو حاصلين في زطشي، زطشي راح زطشي ما راح، زطشي راح وزطشي ما راحش، تريكو ماشي تريكو، زطشي راح اي بركامنا غادي. لازم التكاتف، لازم اليد في اليد اصاحبي، لازم اليد في اليد، لازم والو، لازم اليد في اليد، لازم بين qualif و coupe du monde. نقول لكم تعليق، لازم اليد في اليد، لازم نديرو اليد في اليد. صحيح الجزائر نختلفوا في التقاليد، تروح جوايه الشرق اللبسه تاعهم ماكله، تجي الوسط لبسه الماكلة، تجي الغرب لبسه الماكلة، تروح الصحراء لبسه الماكلة. فكاينه حاجة، نعيش تحت رايه وطنية واحدة، عماله لازم لنا التكاتف، ماشي نقعدوا زطشي زطشي هذوك زطشي راح نقعدوا غير نهضروا عليه ولا نقعدوا غير نجبدوا عليه، صايك راح زطشي. دروك لازم انت وانا وفلان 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 وفلان، لازم نهضروا الحقيقة. شكون هو صاحب القرار الاخير؟ من هو صاحب القرار الاخير؟ روح هضر معايا، جيب لي صاحب القرار الاخير وروح نهضروا. هذا وصلنا زطشي ساهل، زطشي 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 زطشي، امير لابدي امير لابدي زطشي بهلول زطشي امير لابدي بهلول، طايعين ناكلوا لهم في اللحم تاعهم. صايك هذا الناس. دروك لازم الصح، لازم الصح. انا راني نهضر على l'équipe nationale، وخايف على l'équipe nationale. كنا في المستوى، روحنا زوج خطرات coupe du monde، نجبدو غير coupe du monde، خلينا من الانجازات اللي داروا من الحاج اداريا ومنا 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 صوالح، خلينا نجبدو زوج خطرات coupe du monde، انجاز تاع deuxième tour. جا زطشي الكراس ماجر جاب بالماضي، ربد له علامة، بالماضي ربد له علامة، عرف كيفاش يموتيفي اللعابه، طاب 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 ربد له علامة. بغيت تبغي، بغيت تكره، بغينا نكذبوا، بغينا بصح التاريخ، يقول لك باللي رئيس اتحادية والمدرب فلاني ولد فلاني ورئيس اتحادية والاعضاء تاعو كانوا في ذاك العام في ذيك العهده هما اللي جابوا coupe du monde، coupe d'Afrique، وان شاء الله نجيبوا coupe du monde. راهي كيما يقول لك خرجت، ان شاء الله نجيبوا coupe du monde. هذه حقيقه. بصح اللي يجي لازم يخليها في ذا الريجيم ولا يزيد، مش يعاود يولي. هذه النقطة. والله يتعلم كون غلط، بصح مانيش غلط، راني نهدر الصح. هذا هو الصح، هذا هو الصح. والصح يجرح والصح يضر، الصح يجرح والصح يضر. انا ماذا بيا الناس لما يخرجوا في التلفزيون يقولوا لنا الحقيقه، لا بغات نضروا، بصح يقول لك الحقيقة فيتو تعرف الطريق تاعك اللي غادي تكذبها. هذه هي.